يصيحون له ابو الالحان، سعودي ابو الالحان، وعنده مخضر. اي هاي ذا مخضر وهاي الالحان، هو انا وصلت. صدق يا أنت؟ اهلا وسهلا، امرني. الله يخليك. انا شنو؟ اي. بالحقيقة صوتي حلو. ما شاء الله. يعني شوف الله. ها ايوه. حلو، عندك عرب، عرب، حظك على هالعرب. هاي شنو هاي؟ لان انا شنو، الحقيقة صاحبتي شجعتني، كل ما اغني اغنية بالتليفون تقول لي ليش ما تسجل اغنيه؟ ما شاء الله. دلوني عليك. هي زحلقتك. اي، قالوا لي يم سعودي. صار. لا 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 لا. ما شاء، يشبر عن مقام صوتك مرات. احب هالشيء يعني. ما الاغنية شاء الله. ثقيله. تغني. إي، اغنية. فدوى لعينك. عند اغنية مقاسك فت. فدوى لعينك. فت، يعني فت عليك. لان شنو شريتها؟ انا اريدها شلون مثلا، يعني شلون اواعدها وما تجيني، يعني هيك هالشكل. آه، يعني انت تواعد صاحبتك تروح ما تلقاها. ما ما أي والله. تجي. بلى، إيه. تنضرب بوري. هالشكل اريدها. قلت لي على بوري والله. أو عندي. شنو؟ عندي وحده. يلا. اسمعني. يلا. اول ما ضربتيني. أرد وراك؟ انت ترد كورس بيك، هي كورس. يلا، اي. يلا يلا، عين جاهزين. واول ما ضربتيني تعلمت البواري منين. واول ما ضربتيني. وكل ظن تحبيني، عندك غير ثار ثنين. كل ظن تحبيني. واول ما ضربتيني. اقطع اقطع اقطع. اقول لك انت ايش مدرك عندها غير اثنين؟ مبينة من البواري مالتها. يعني اني مطرب سلام الامير. إيه. تحب علي اثنين؟ إيه. اليوم انا على الوالد والديها. تعال يابا، فلوس اللحن.